دونك السلام عليكم من جديد أصدقائي التلاميذ. دونك في هاد الكور هذا في هاد لا لوسون غادي نحاولو نشوفو ان اوتر بلان ديال لا برودكسيون اكريت اللي كيتسمى لو بلان اناليتيك. دونك هاد لو بلان اناليتيك كنيوتيليزيوه في لي تيب ديال لي سوجي جينيرالمون لي فينومين اللي تيكونوا تيطلبوا منا نعطيو لي كوز لي كونسيكونس اي لي سوليسيون بيان لي ريميد. Donc voilà, donc c'est un plan comme les autres plans de l'étude qu'on introduction, développement, conclusion. Donc très bien. Donc l'introduction, je nous ai aborder premièrement le sujet en deux phrases. يعني تنحاولوا ندويو شويه على لو سوجي فواحد جوج د الجمل. ابري تنبوزي واحد لا كيستيون شنو هما لي كوز لي كونسيكونس لي سوليسيون ديال هاد الدائره. مثلا هضرنا على لا بوفرتي تنقولوا في لا كيستيون ديالنا كي سون لي كوز لي كونسيكونس et les solutions de ce phénomène. Après كندوزو لو ديفلوبمون. دونك لو ديفلوبمون تيتكون لينا من ثلاثه الفقرات. الفقره الاولى تنشوفوا فيها لي كوز، الفقره الثانيه لي كونسيكونس، الفقره الثالثه لي سوليسيون. دونك بالنسبه للفقره الاولى تنعطيو لي كوز، تنعطيو 3 ارغيومون يعني 3 كوز. بور شاك ارغيومون نقدروا نعطيوه واحد ليكسبليكاسيون او بيان واحد ليكزامبل. الباراغراف الثانيه ديال لي كونسيكونس تنعطيو ثلاثه د لي زارغيومون يعني ثلاثه د لي كونسيكونس، و بور شاك ارغيومون تنعطيو واحد ليكسبليكاسيون او بيان واحد ليكزامبل او بيان لي دو. باراغراف 3 تنعطيو لي سوليسيون دو او 3 سوليسيون. دونك فوالا بالنسبه لا كونكلوزيون تنعطيو واحد لو ريزومي دو سكي تي دي، و تنعطيو واحد لافي بيرسونيل ديالنا، ومن بعد تنحاولوا نبوزيو واحد لا كيستيون على واحد لو سوجي يكون قريب لهاد لو سوجي هذا، و لا نقدروا نخدموا ان سيتاسيون. دونك علاش خاصنا نردوا البال؟ خاصنا نردوا البال كوم توجور لا لينيا ديالنا. دونك بيان سور بالنسبه للانتروداكسيون مثلا كندخل بواحد جوج مربعات، ديفلوبمون كندخل اوسي في كل فقره ديالو بجوج مربعات، و لا كونكلوزيون اوسي تندخل فيها جوج مربعات. وبين لانتروداكسيون و ديفلوبمون مثلا غنزيد واحد المربعه نقص بها السطر، وبين لو ديفلوبمون والكونكلوزيون تنقص السطر. بين شاك باراغراف بلا ما تنقص السطر حيت هذا تيبقى كاملو في الديفلوبمون. دونك فوالا. دونك ما تنساش هنايا تزيد في لا كونكلوزيون طون افي بيرسونيل، يعني تعطي الريزومي دو سكي تي دي في لا بروميير فراز، وفي لا دوزيام فراز تعطي مثلا لافي بيرسونيل ديالك. دونك فوالا، جو vous souhaite un très bon courage et très bonne journée.